مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. مرحب مرحب. السلام عليكم البنات، واش ديروا واش ما ديروا؟ اليوم احنا عرضونا اخرين، احنا رحنا عندهم لقيناهم ها هما كي كلش داروه الله يبارك. هاي الكوزينة تاعهم، الكوزينة تاعهم، مطبخ الله يبارك. تعرف واقفين النساء على ديدانهم، على ديدانهم. مراة تقول مراة، واش نقول لك البنات داروا معروف، روحنا ماهيش معروف هذا بدعة ولا حاجة، داروها ينحي ربي اللي ما عندوش الولاد يعطي له ربي، ولا كان ما صبتش النو داروا باش تصب النو. طلبنا ربي ان شاء الله، يا ربي ان شاء الله يعطينا ويهنينا ويهني ولادنا ويعطينا لولادنا، اللي ما تزوجش ربي يعطيه، واللي ما ولدش ربي يعطيه. هذا هو اللي داروا معروف. هذا الناس تلموا قداه واحد، جاو البنات لموا بعضاهم داروا واحد العيش، عرضونا المعروف هذا. هاي رحنا الله يبارك النساء وعليهم الكلام، حطونا على عينيهم وريسهم. نشكرهم بالبزاف تاع ناس طريقة الزولت كامل ان شاء الله. الله يبارك العيش تاعهم، داروا هذا المعروف على جالت باش يبعد البلا وتروح الكورونا هذه، واللي مريض راجلها ربي يجيب له شفاء وينجح ولادهم. المهم لكل واحد واش يتمنى، راهم هزوا الدعاء لأمة محمد يا رب العالمين، ربي يهدي ولادهم اللي كانوا اللي ما كانش، اللي حضر اللي ما حضرش، ربي يرحم موتانا ان شاء الله. العيش راهم داروه البنات، راهم داروه فتلوه نساء حراير الله يبارك، حبه حبه تقول هذه حبه، كاين تاع القمح وكاين العادي. ناس كرماء، ناس طيبين بزاف. ما زالت النية البنات، مازال خير القدام. شتي وشو كي جينا لهنا وشفنا الناس هذو كيفاه تلموا وغير الضحك والتمسخيره، ما زالت نقولوا مازال خير القدام. واش رايك اما؟ عجبوني الناس كرامة، كنت تشوفي واش نقول لك منين وصلت وانا حرت فيهم، ما غير تتفرج، ما غير تشوف، تفرج كان غير حتى حنا تلمينا هكا ودرنا واش نتمنيت حتى حنا نتلمو هكا ونروحو ان شاء الله. ان شاء الله كيما اليوم نتلمو ونديرو هكا ملمه. العباد لازم تتلموا، ما تخليوش صله الرحم لازم تتقطع، فهمتوني؟ اللي عندوش البنات، اللي عندوش بدونه نتاع الطرشي جابها، واللي عنده غرس جابه، واللي عنده حاجة اللي كانت طماطم، الفلفل، كلش خرجوه الناس. شوف هذاك الحشيش، شوف هذوك المناظر، الطبيعة واش مليحة، واش هما ينفرشوا الحنابل راح حطيناها صاله ناكلوا فيها. ايه داروا زوج كراجات، هذا قال لك ربي يرحمه، هذا اللي خلى الكراجات مات ربي يرحمه. هاك تشوف الصدقة منين راح تجيه، منا ولا منا، داروا الناس هاك تشوف جاو هذا الخير، هذا الخير هذا واش تحط. كان ماهوش الناس هذو، الراجل هذا كان ماهوش مليح، ما يكونش الخير في الكراجات نتاعو. صح. شوف واش الصدقة خلاها. الله يبارك، شتو الناس كرماء، صح الله يبارك ويعطيهم الصحة ويمنيهم ان شاء الله، ويعطيهم ربي ما داروا زوج برمات البنات كيما راكم تشوفوا، هذو البرمات وحده راح يجمروا فيها، وحده يخليوها من بعدا. داروا اخرين بالسميد وواحد بالقمح، قلنا لهم ماما كي بالقمح، وهاو الطرشي وهاو الفلفل، دوك الفلفل راح يتقلى. نقول لك ما شاء الله والله يا البنات، اخي ندير روحي نطبخ وندير روحي كلش. العيش هذا تعرفوا واش نقول لك، ناكل حتى قلت ما ناكل حتى يشبعوا كل نشبع. كلا كبيرهم وصغيرهم فما في طريق تزولت، ما كانش اللي ما كلاش العيش هذا تاع الحراير. ها هو كي لهنا كملنا جمرنا البنات، ودوكا راهم يسقيو للناس اللي ما جاتش اللي ما حضرتش، راهم يبعثوا لها للدار، واللي جات ياكلها، واللي كيبقى خلاص كملنا خلاص، بقات مع صحينا ولا زوج حطوه الفراخ، قال لك هذا حنا ما نديوش للدار، لازم يتاكل لهنا. يا رب امين يا رب، فكر كل سحر عن صاحبه يا رب، امين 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 ان شاء الله، امين يا رب. وارحم موتانا، امين، وارحم ابي، واجعل قبره روضة من رياض الجنة، امين امين. ربي يقبل عليكم كامل ان شاء الله. شوفوا البنات المعروف يساهم ان شاء الله في هذا المعروف، ان شاء الله ربي يقبل عليه. امين ان شاء الله. ربي يشفيه، ربي يشفيه ويهديه، يهدينا وربي يشفي ولادنا وربي يشفي ان شاء الله مرضانا. امين ان شاء الله بالصحة والهنا ان شاء الله. هيا ساره، هيا ساره، كيف هذا كلشي اسمه الريق. هيا بسم الله، كيف تهدى عندك جاية نقدر هاي فاتحة، هاي فاتحة بشرى عندك. شوفوا البنات وش بنين العيش، الله يبارك، يهبل يهبل. شوفوا خرجت العيش تاع ساسيه، مالا خالتي العيش تاع قالوا لي spécial. تجي تاكلوا في الدار. البطاطا الخليع كما راكم تشوفوا، العيش والغرايف ما دير لهم الغرايف ولا لها الزرير. هيا شتي عندك اجر كبير عند ربي. سمحونا المتوحمات اليوم كي يتفرجوا في الفيديو ثاني. هاي تما ايه ها هو كي خيار الناس. ها سي بوزينه وتعبدي مالا. ها خلاص اليوم واش نقول لكم البنات العبداويه تو مكثرين هنايا. رباه يحفظك كل شنو كل تومات. تقبلنا يشاوينا في البنات درك العيش كلينا ومدينا المعروف كملنا، ودرك هما كي جابوا لنا القهوة، جابوا لنا والله شوف واش من الخيورات اللي حطوا في العالمين المؤمنين، كل كلاو كل بالصغير بالكبير الحيوانات كلاو، الفراخ كلاو، والله كلش كان. الله يبارك ان شاء الله ربي يديروا لهم ان شاء الله ربي في الجنة ان شاء الله يا ربي حنيني لهم ما يتمناو ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله يا ربي. غير الحلوة حاجة حلوة. ومن بعد زادوا البنات الطمينه، كانت تشوفيها الطمينه راهي وحدها. هذيك الطمينه كانت تشوفيها هذيك اليدين اللي راهم يكبروا. ثاني درناها مباشرة البنات، ماشي درناها الدقيق التم قليناه التم، درنا الغرس التم، درنا الطمينه التم، كلش تندار في البلاصة هذه. شوفوا النساء الحراير، شوفي النساء لا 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 الاخر البنيات تاعهم هكا هكا يضربوا في البصح. مقدودات. مقدودات. يعطيهم الصحة وان شاء الله يكون خير علينا وعليهم ان شاء الله يا رب العالمين. Oh. هيا ولا درك كملناه، ها الرفيس نتاعنا كملناه، درناه كراكب قسمناه. هيا ربي يهنيكم ان شاء الله، اللي طلبتوه ربي ان شاء الله يقبل علينا.